ما الذي وراء ارتفاع أسعار الذهب في الأسواق العالمية؟ تقريبا 11% ارتفاع في آخر شهر. أولا, the information provided here is for informational purposes only and should not be considered financial advice. المعلومات المقدمة في هذا الفيديو بأهداف إعلامية ولا يجب أخذها كاستشارة مالية. على العموم الذي يؤثر في أسعار الذهب في الأسواق العالمية هي الأوتفلو والإنفلو اللي في الETFs اللي مربوط أدائها بأداء الذهب في حد ذاته. بمعنى آخر، دخول وخروج رأس المال من الصناديق الاستثمارية هذا اللي يخلينا عندنا معطيات نتوقعوا بها الطالب والعرض على الذهب في الأسواق، اللي يخلينا ربما نتوقعوا أسعار الذهب في المستقبل. نحاول نشرح الETFs باش الناس تكون عندها فكرة على النوع هذا من الصناديق الاستثمارية، هكذا باش تكون عندهم فكرة أفضل على الفيديو هذا لما تابعوه حتى للنهاية. الETFs هي صناديق استثمارية تقوم بإصدار شيرز، حصص. الحصص هذيك تعرضها للبيع في سوق الأسهم، مثلا سوق الأسهم الأمريكية. أنت تقوم بشراء تلك الحصص تقريبا نفس طريقة شراء الأسهم، اللي تخليك بطريقة غير مباشرة تستثمر في الETF هذه، وهي اللي على الغالب رابطة الأداء تاع الصندوق الاستثماري هذا تاعها بأداء أصول مالية معينة. الETFs يوفروا لك diversification، التنويع، مثلا الاستثمار في السباي اللي هو SPDR تاع S&P 500، هذا اللي يخليك بطريقة غير مباشرة تستثمر في أكبر 500 شركة أمريكية بناء على الكابيتال ماركت تاعها، رأس المال تاعها اللي موضوع في سوق الأسهم، اللي فتحته في سوق الأسهم الأمريكية. يعني عوض أنك تروح تشتري حصص ولا أسهم تاع 500 شركة، تشتري فقط السباي اللي يخليك بطريقة غير مباشرة تستثمر في النوع هذا من الشركات، وهذا اللي يوفر لك التنويع وينقص لك المخاطر قدر الإمكان. الETFs أيضا يوفروا لك الفرصة أنك تستثمر في الذهب مثلا بطريقة غير مباشرة، مثلا تشتري GLD اللي هو أيضا تابع للSPDR ETF. لما تشتري GLD انت بطريقه غير مباشره راك استثمرت في سبائك الذهب اللي هما يخزنوها عندهم. انت ما تقدرش تخزن النوع هذا من السبائك، عندك تكاليف عليه عاليه، النقل والتخزين وما الى ذلك. تحتاج فقط انك تستثمر في GLD، وهما يقوموا بكل عمليات التخزين والتحويل وكل ما يتعلق بالعمليه في حد ذاتها، مقابل انك تدفع لهم تكاليف. السعر تاع GLD مربوط مباشره بسعر السبائك تاع الذهب ارتفاعا او انخفاضا، بعد بطبيعه الحال حذف التكاليف والسعر الخدمه اللي انت تدفعه، اللي على العموم يكون منخفض. لماذا؟ لانه الETFs نصنفوها من الباسيف مانجمنت، بمعنى انه ما كاينش تسيير مالي عليه كبير، ما كاينش فاينانشال ادفايزرز من وراها. لماذا؟ لانهم رابطينها مباشره باصول ماليه واضحه، وهذا اللي يخلي الناس اللي عندهم رؤوس مال صغيره يتوجهوا ليهم. علاش؟ لانه مثلا انك تتوجه للهيدج فاند مثلا التكاليف عليها عاليه، لانه من وراها فاينانشال ادفايزرز وبورتفوليو مانجرز اللي يخلوا التكاليف ترتفع. نتمنى اني قدرت نبسط لكم الETFs، وخلوا لي اسئله في التعليقات ونحاول مستقبلا ندير فيديو قصير نجاوب عليها، لا اشكال في ذلك، وفي مباشر قادم. الموقع اللي ننصحكم باش تتبعوا فيه المعطيات تاع الذهب اللي راهي تصدر دوريا هو gold.org، واللي هو الموقع الرسمي تاع المؤتمر العالمي للذهب. لما ندخلوا للموقع هذا راح نشوفوا انخفاض، يعني كاين اوتفلو، يعني انخفاض في رأس المال اللي موجود في الETFs هادو تاع الذهب، صناديق الاستثماريه للذهب هادو، ب 6.4 مليار دولار. بمعنى آخر خروج رأس المال من هذه الصناديق الاستثماريه. هذا يعني من المفروض أن أسعار الذهب في الحقيقة تنخفض. الذي حدث هو ارتفاع أسعار الذهب، يعني هناك طالب كبير إضافي خارج الETFs هادو اللي خلى أسعار الذهب ترتفع. لو تروحوا لنفس الموقع راح تشوفوا احتياطيات الذهب لدى البنوك المركزية. تقدروا تدخلوا للموقع كما راكم تشاهدوا وتلعبوا فيه شوية، يعني تدخل تحاول تفهم الإنتاج الذهب، أنواع استعمال الذهب في العالم، البنوك المركزية، وتكون عندك نظرة صحيحة مبنية على معطيات، بعيدا على فكرة أين ذهب منجم الجزائر واحتياطي الذهب لم يتغير في البنك المركزي الجزائري مثلا. حاول تدخل باش تكون عندك نظرة عامة على الذهب في العالم.
لما ندخلوا للموقع هذا راح نشوفوا انه ارتفاع احتياطيات البنوك المركزيه من الذهب اكبر بكثير من انخفاض احتياطيات البنوك المركزيه من الذهب. يعني تقدروا تلاحظوا مثلا تركيا، الصين وبزاف دول اللي ارتفع الاحتياطي تاعهم من الذهب، في المقابل الدول اللي انخفض عندهم كما كازاخستان اعتقد كما راكم تشاهدوا الانخفاض كان قليل. هذا مؤشر انه الطالب على الذهب من البنوك المركزيه زاد بنسبه عاليه، واحتفاظ البنوك المركزيه بسبائك الذهب يشكل قيمه لا باس بها في مجموع تداول الذهب في العالم اللي تتجاوز ال 15%. لما يكون كاين طالب كبير في مده قصيره اكيد هذا راح ياثر على ارتفاع اسعار الذهب، واعتقد وربما من الواضح انه هذا احد الاسباب اللي خلى اسعار الذهب ترتفع في الاسواق العالميه. ومازال ما عندناش المعطيات تاع الصين، اعتقد تاع اخر ربع تاع 2023 ربما ستاتي في بدايه نهايه الربع الاول من سنه 2024 اللي راح نتوقعوا انه يكون بناء على معطيات وتقارير انه الصين اشترت كميات كبيره من الذهب. علاش البنوك المركزيه تشتري كميات كبيره من الذهب؟ مثلا تركيا باش تدير هادش يعني تحوط مشاكل التضخم الكبيره اللي عندها وتحمي العمله تاعها قدر الامكان. الصين، روسيا اعتقد اللي اكيد قبل الحرب لاحظتوا كلكم انها اشترت كميات كبيره من الذهب لانها داخله على حرب، لانه الذهب على الاقل ما يقدروش يتحكموا فيه، ولا على الاقل ما يقدروش يفرضوا عليه عقوبات مثل احتياطيات الصرف بالدولار الامريكي او الاورو. كثير من العوامل اللي تخلي الدول تتجه الى شراء الذهب. وعلى العموم تقريبا يتوقعوا الدول توترات جيوسياسيه، يعني مؤشر انه ربما قد تكون حروب في المستقبل. يعني كاين مؤشرات انه هناك توترات، فالدول يلجؤوا الى زياده احتياطاتهم من الذهب لدى البنوك المركزيه. اللي راكم تلاحظوا فيها في الصوره هي الاول ان سستينين كاست، بمعنى اخر تكاليف انتاج الذهب ليس الاستخراج، تكاليف الانتاج تاع الذهب في المناجم. هذا المؤشر او هذه المعطيات مهمه جدا اللي هي تخلينا عن طريقها نعرفوا تكلفه الانتاج، ومنه اذا ارتفعت بنسبه كبيره نقدروا نتوقعوا ارتفاع اسعار الذهب بطبيعه الحال. ارتفاع في اخر 4 سنوات من نهايه 2019 لنهايه 2023 كان في حدود 6.4% تقريبا. الارتفاع اسعار الذهب مثلا الجي ال دي ارتفع ب 8.2%. هذا يعني انه الجي ال دي اللي يمثل اسعار سبائك الذهب في الاي تي اف اوت بيرفورم، يعني سيرباسي التكلفه تاع الانتاج. يعني هنايا من المفروض اول جود كما نقولوا حنايا، يعني كل شيء عادي، ومن المفروض ما نشاهدوش الارتفاع تاع الذهب في اخر شهر. للعلم انه ارتفاع الذهب اللي تكلمت عليه 8.2% هو قبل الارتفاع الاخير هذا الكبير والغير مسبوق. الصوره اللي راكم تشوفوا فيها امامكم هي الانخفاض في الانتاج لاخر 4 سنوات. المناجم انخفض الانتاج تاعها في اخر 4 سنوات، بالرغم من انه الارتفاع الطفيف اللي ما يغطيش الانخفاض الكبير اللي حدث في السنوات الاخيره. هذا اللي يخلي المارجن تاع الشركات اللي تستثمر في انتاج الذهب اللي في المناجم ينخفض. نعطيكم مثال، مثلا تكلفة الإنتاج عندي ارتفعت ب10%، كنت نبيع هذا مثلا ب$10، ارتفعت التكلفة ب10%، وليت نبيع فيه ب$11. نبيع 100 حبة، يعني بقيت نبيع 100 حبة نولي نبيع فيه ب$110 $1100 مثلا. الارتفاع في التكلفة هذيك اللي هي $100 عوضتها برفع السعر اللي هو ب$1. ولكن في حالة ما إذا انخفض لي الإنتاج تاع هذا المنتوج، هذا راح يأثر لي في المارجن إن صح التعبير، أو في الأرباح الكلية اللي نحققها. مثلا نولي نبيع فقط 90 حتى لو نرفع السعر إلى $11 راح نحقق فقط $99، وهذا اللي يخلي عندي انخفاض في الارباح الاجماليه اللي نحققها. وهذا اللي حدث بالضبط لما انخفض الانتاج، ارتفعت تكلفه الانتاج، ارتفع سعر الذهب، ولكن ارتفاع سعر الذهب غطى الارتفاع في تكلفه الانتاج ولكن لم يغطي الانخفاض في الانتاج. وهذا اللي يخلينا ايضا ناخذ بعين الاعتبار المؤشرات هذه كسبب في ارتفاع اسعار الذهب في الاسواق العالميه. هذه اهم المؤشرات اللي نقدروا نشوفوها. الناس اللي تشاهد في الفيديو هذا اللي عندهم ربما
تخصص مالية خاصة في أمريكا ولا في فرنسا ولا في أوروبا ولا حتى بعض الدول الخليجية راح يكونوا متعودين على المصطلحات هذه، وخاصة اللي عندهم ربما عملوا في المجال هذا. الناس اللي ربما ما عندهمش اطلاع يحاولوا يرفضوا المصطلحات هذه، يروحوا يبحثوا عليها، يحاولوا يدخلوا للموقع هذا مثلا اللي عطيتكم، حاولوا تبحثوا على واش هو سباي هذا، واش هي اس بي دي ار، واش هي مثلا جي ال دي. حاولوا قدر الامكان كيفاش تتبعوا المعطيات هذه باش تكون عندكم نظره صحيحه في المستقبل على اسواق الذهب، بعيدا على نظريه المؤامره وما الى ذلك. الذي يتم تداوله كنظريه مؤامره انه الاغنياء يشتروا في الذهب. نعم، حتى الاغنياء يقدروا ياثروا على اسعار الذهب، اكيد بطبيعه الحال، لما يكون عندهم رؤوس اموال كبيره ويشتروا الذهب من مصادر ان صح التعبير غير معروفه خارج الاي تي افs مثلا، اللي يخلينا ما نقدروش نعرفوا الكميات اللي اشتروا بها الذهب. يقدر يكون هذا مؤشر، ولكن ما عندناش حتى عليه الان المعطيات. الاكيد انه البنوك المركزيه ولا الكثير من الدول اللي عندها مشاكل كما تركيا، مشاكل التضخم، الصين راهي تشتري في الذهب. هذه سياسة استراتيجية للتحوط لدولة معينة. هو الذهب تقريبا مثل العملة الصعبة في لدى بنك مركزي عملته غير محررة، فقط أنه الذهب يقدر يكون أفضل خاصة للدول اللي ربما في صراعات جيوسياسية ومعرضة لعقوبات أمريكية. يعطيكم الصحة، ونتمنى أنكم تشتركوا في القناة تاعي وتتفاعلوا في الفيديو هذا، وخليوا لي تعليقات أسئلة ونحاول أني نجاوبكم قدر الإمكان. شكرا لكم.